12/8/2011 تجمع المتظاهرين بعد صلاة التراويح في بلدة حاص بعد محاولة القوات المسلحة لتفريق المظاهرة السلمية بقوة السلاح والدبابات. نحن اللي وحدنا الله، محمد رسول الله. مهما حمل ما نرجع إلا لله. اسمع يا جيش الجرار، نحن هون كبار صغار، نحن هون كبار صغار. ما نرجع إلا لله. عم يضربوا على شعب اسرائيل. نحن شعب حاص من محافظة ادلب، من سوريا، سوريا الحرة. خلينا.